يلا بسم الله على بركة الله نكملوا آخر فصل في لي بويسونس. نطبقوا فيه دوك القواعد ب3 ديال القواعد ب3 ديال لي بويسونس. دونك غادي نطبقوا القاعدة ديال a à la puissance n في a à la puissance m. إلا كان عندنا ميم باز، إلا كان عندنا نفس الأساس والسين مختلفين، كنخليو نفس الأساس وكنجمعو الأسين، تنجمعو الأسين هي n plus m. فهمتو؟ هنا إلا كان عندنا نفس الأساس و لي بويسونس مختلفين، كنجمعو لي بويسونس، دونك كتبقى لا باز هي a وكنجمعو لي بويسونس ديالهم. إلا كان عندنا a à la puissance n le tout à la puissance m، اش كنديرو؟ تنخليو لا باز a وتنديرو n في m، n في m. حنا غادي نشوفو هنا لي زيكزارسيس وغادي نفهمو مزيان. دونك في m ou bien في m. وكاين القاعدة الأخرى إلا كان عندنا دو باز ديفيرون a في b لو تو على بويسونس n، هادي راه حاكمة على a وحاكمة على b، دونك إيكالا a على بويسونس n في b على بويسونس n، سيتادير هاد n راه على a وعلى b غير جمعناهم. دونك هاد القواعد بثلاثة، هما لا باز ديال هاد التمرين. اوكي، هاد القواعد بثلاثة هما لا باز ديال هاد التمرين. نرجعو للتمرين. Donc l'exercice, écrire chaque produit sous la forme d'une puissance de A. كاع هاد لي زيكزامبل غادي يوليو على شكل دو بويسونس دو A. غادي تولي قوة ديال A، قوة وحدة ديال A. عندنا برومي اكزامبل A à la puissance 4 le tout à la puissance 3. إذا نبداو على بركة الله من هنا. اش غادي هنا؟ نشوفوا ليكزامبل الاول a à la puissance 4 le tout à la puissance 3. هذه شنو كتوحي لينا؟ هذه كتوحي لينا هاد القاعده. اوكي، هاد الغاكل هاد لا غاكل هادي. دونك a à la puissance n le tout à la puissance m، ها هي بحالها a أس 4 الكل أس 3. تنطبق فيها هاد القاعده. اش كتقول لنا القاعده؟ تنخليو لا باز a، واش نديرو؟ تنديرو الجداء ديال أسين 4 في 3، سيتادير إيكال أ 4 في 3 صافي 12. احنا خرجناه. هاد الأ يكون كيلكونغ، يكون كيف ما بغا يكون. نخدمو هاد الأ نديرو مثلا جوج، إذا هاد الأ إلا كانت جوج، مثلا أس 4 الكل أس 3، اشنو كنديرو؟ كتبقى نيت لا باز 2 وكنديرو 4 في 3. 4 هي 4 في 3 إيكال 2 على بويسونس 12. وديك الساعة هاد 2 على بويسونس 12 كنخدمها 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2 12 فوا، وتنبقى نجمعها جوج 4 4. سيتادير هاد 12 فوا هي شحال؟ هي 2 فوا 12، هي 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2. وكنحط ديك الساعه كنحسبها ونحط القيمه ديالها. دونك il suffit باش تكون عارف لا ريغل كيفاش كتخدم. دونك لا باز عندها واحد لا بويسونس اي تو واحد لا بويسونس، كنخليو لا باز وكنضربو هاد لي دو بويسونس. هذا ليكزامبل الاول. نشوفوا ليكزامبل الثاني. هذا ليكزامبل الاول. نشوفوا ليكزامبل الثاني. ليكزامبل الثاني هو a à la puissance 10 le tout à la puissance 10. إذا نفس القاعدة هي a à la puissance 10 fois 10 égale a à la puissance 10 fois 10 هي 100. احنا خرجناه. اوكي، نجيو ليكزامبل الثالث. ليكزامبل الثالث a à la puissance 5
le tout à la puissance 0. دونك هنا اشنو كنديرو؟ نفس القاعده تاعت هذه، هي a à la puissance 5 fois 0. ok égale a 5 fois 0 هي 0. et a à la puissance 0 هي شحال؟ هي 1. هذه راه قاعده هذه، هي 1. a à la puissance 0 ça fait 1. l'exemple الاخر غادي نجيو لهنايا، نجيو لهاد l'exemple. اش قلنا ديكزامبل؟ a fois a le tout à la puissance 4 fois a à la puissance 6 égale à شنو؟ اش قلنا؟ a fois a à la puissance 4. شحال a في a؟ a في a هي a au carré. a في a هي a au carré. وشنو؟ نرجع داكشي كيف ما كان، le tout à la puissance 4 fois a à la puissance 6 égale à quoi؟ هادي ولات لنا في هاد الفورمه a à la puissance 2 le tout à la puissance 4 هي a à la puissance 2 fois 4. donc هي a à la puissance 2 fois 4. نجيب حاجه بحاجه وحده بوحده نكمل à la puissance 6 نكمل. donc غادي نحسب هذه هي a 2 fois 4 ça fait 8 fois a à la puissance 6. الا بانت لكم هذه شنو هي هذه؟ شنو هي هذه؟ هذه هي القاعده هذه. ها هي رجعنا لهاد القاعده، ها هي عندنا ميم باز ولكن لي بويسونس مختلفين. اش كتولي؟ تنحط ا نفس الاساس. واش كنديروا؟ تنجمعوا الاسين، هي 8 بلس 6 وبالتالي تتولي ا 8 بلس 6 هي شحال؟ هي 14. احنا خدمنا بشويه دقه حتى تخدمها. donc a fois a à la puissance 4 fois a à la puissance 6 هي a à la puissance 12 14. نشوفوا l'exemple الاخر. نشوفوا هاد l'exemple. moins a à la puissance 3 fois a à la puissance 6 le tout au carré. donc عندنا هاد الموانزا على بويسونس 3 باش نحيد انا هاد دونك اوكي حيت عندنا موانزا و ا نحاول نخرج هاد الناقص، ولكن الناقص خصني نشوف الاس ديالو. اش كنا قلنا الا كان الاس عدد فردي امبير تيخرج الناقص، بحال قلنا ناقص ا في ناقص ا في ناقص ا، ناقص في ناقص زائد وزائد في ناقص هي ناقص. دونك هاد الموان الا كان الاس ديالو امبير تيبقى موان، ولكن الا كان بير تولي بلس. علاش هاد الموانزا على بويسونس 3 هي شنو؟ هي موانزا في موانزا. بون بقاش سباس في موانزا، موان في موان بلس هي بلس ا او كاري في هاد الموانزا هي بلس في الموان هي موان ا على بويسونس 3. دونك هي موان خارجه ا على بويسونس 3. كاين فرق بين ا على بويسونس 3 وكاين لو تو على بويسونس 3. دابا هاد الناقص راه خرجناها من القوس، صافي هاد الناقص صافي ما بقاش حاكم على هاد الطروا، هاد الطروا ولات حاكمه على الأ، حيت هاد الناقص 3 المرات بقات ناقص في هاد الأ على بويسونس 6 لو تو على بويسونس 2. هي هاد القاعدة هي في أ على بويسونس 6 fois 2 ça fait 12. دونك إيكال هاد الموا قلنا راه على برا. هي اللي تنشوفوا القاعدة اللي كتعطينا هاد لا فورم هادي أ على بويسونس 3 fois أ على بويسونس 12. تنخليو ميم باز
واش كنديرو تنجمعو الأسين، هي 3 plus 12 دونك إيكال à moins A. 3 plus 12 ça fait 15. اوكي دونك هادي هي هو هاد الخارج هي moins A à la puissance 15. شوفوا ليكزامبل الموالي عندنا moins A le tout à la puissance 4 fois A à la puissance 5 fois A à la puissance au carré. À quoi égal هادي؟ قلنا هاد الموانزة هاد الموان باش نحيدو من القوس كنشوف الأس في هاد الحالة عدد زوجي c'est-à-dire pair دونك الموان غادي يولي بلوس. اوكي غادي يولي بلوس هي موانزة في موانزة في موانزة في موانزة كل جوج كيعطيني بلوس فوا بلوس هي بلوس دونك الموان الا كان لا بويسونس ديالها بير تتولي بلوس ا à la puissance 4 fois a à la puissance 5 fois a à la puissance au carré. هادي فين تتجي ليها نفس القاعدة هذيك عندنا نفس الاساس والأس لي بويسونس مختلفين اذا كنخليو نفس الاساس واش كنديرو تنجمعوا لي بويسونس هي 4 بلس 5 بلس 2 دونك ايغال قالنا غير نحسبوا 4 6 و 5 هي 11 دونك هادي الخارج ديالها هي هادي. قالنا المثال الاخر A fois A à la puissance 3 هاد المرة لو تو à la puissance 7 اشنو قلنا A fois A à la puissance 3 le tout à la puissance 7 égale à quoi A fois A à la puissance 3 عندنا ميم باز والاساس هاد A الا ما كان فوق منه والو راه بحال كنعتبروه واحد اذا هاد ميم باز هي A والفوق تنجمعوا لي بويسونس دونك 3 بلس 1 هي 1 بلس 3 le tout à la puissance 7 égale A. 1 plus 3 ça fait 4 le tout à la puissance 7 وهنا كنرجع لهاد القاعدة égale A à la puissance 4 fois 7 égale A à la puissance 4 fois 7 ça fait 28. اوكي اذا ها الخارج ديالها. نشوفوا شي تمرين اخر اللي يكون شويه مخالف يعطينا تقريبا يعطينا هاد القاعده هذه. اوكي نشوفوا مثلا نديروا واحد ليكزامبل اللي غادي يعطينا هاد القاعده هذه اللي تكون عنده يكونوا دي باز مختلفين باش نختموا هاد الكور هذا. باغ اكزومبل نديرو واخا نديرو باغ اكزومبل ا نديرو باغ اكزومبل ا بي على بويسونس 7 ومن بعد غادي نعطيو دي شيفر لهاد الا والبي. اذا هاد قلنا الا كلشي على بويسونس 7 راه هاد 7 حاكمه على الا وحاكمه على البي دونك ايكال هي ا على بويسونس 7 فوا بي على بويسونس 7 بحال عطينا مثلا ا نعطيوها 8 باغ اكزومبل نعطيوها 8 وبي نعطيوها 2 احنا غادي نطبقوا هاد القاعده ونشوفوا واش فعلا صحيحه ولا ما صحيحاش. دونك ا نعطيوها 8 وبي نعطيوها 2 لو تو على بويسونس مثلا نقربوا شويه لا بويسونس 3 اش قلنا راه هاد الويت حاكمه على هاد 3
2 حكم عليها 3 دونك هي 8 على بويسونس 3 فوا 2 على بويسونس 3. هاد ال 8 على بويسونس 3 شحال جابت؟ جابت 8 فوا 8 صافي 64 et fois 8 اخرى هي 512. ها هي 512 و 2 على بويسونس 3 هي 4 فوا 2 صافي 8. دونك هادي فوا 8 شحال تعطينا؟ غتعطينا 4086. هنا راه نفس الحاله. هنا نشوفوا درنا هاد الحاله ديال طبقنا فيها هاد القاعده ونديروا الحاله عاديه. الا حسبنا 8 في جوج دونك 8 فوا 2 نحسبوها بالطريقه العاديه. دونك 8 فوا 2 صافي 16 على بويسونس 3. هاد 16 على بويسونس 3 هي شنو؟ هي 16 فوا 16 فوا 16. راهي الا حسبناها غادي نلقاو نفس لو ريزولطا هي 4086. وبهذا غادي نكونوا الا راجعتوا هادشي بشويه ما غادي يبقى عندكم حتى شي مشكل في لي بويسونس. بون شانس والله يسهل عليكم الدعم معنا برحمه الوالدين. السلام عليكم ورحمه الله.